صراحة هاد الاسئلة اللي كيجيوني انا هما الاسئلة اللي بصح déjà مطروحة في المجتمع العلمي، اللي ما لقاوش لهم اجوبه علميه، بحال كيفاش حتى بدات الحياة اول مره، و شنو اللي كيوقع بالضبط من بعد الموت ديال الانسان، واش فاش كنعسو بالليل علاش كنحلمو، شحال كاين من كائن حي بالضبط في الكره الارضيه، برغم انه كنت شفت واحد المقال علمي مؤخرا كاين 8.7 ديال المليون كائن حي، ما عندهمش الرقم exact لانه كاينين بزاف ديال الحيوانات اللي كيتطوروا ولا كيخرجوا منهم حيوانات اخرين، يعني بقى ما عندهمش الرقم بالضبط exact. واش غير حنا بوحدنا اللي كاينين في هذا الكون اللي اصلا فيه المليارات ديال المجرات، واللي تقريبا كاين اكثر من 300.